السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم اكسكلوزيف ووركس. زمان أول عربية جبتها كانت عربية شيفروليه أبيو موديل 2009. كانت العربية دي ستاندرد، مفيش فيها تقريبا أي كماليات. فكرت إن أنا أركب لها كماليات وأزود عليها شوية حاجات. زي أي شاب رحت جبت فوانيس شبورة صيني وكتاوت ووصلت وشغلتهم وبقيت ماشي فرحان جدا بيهم. بعد فترة أول ما رحت التوكيل عشان أعمل صيانة والفني شاف الأسلاك اللي أنا عاملها لغالي ضمان كهرباء العربية. بعد 10 سنين اكتشفت ان انا كان ممكن اوصلها زي ما يكون نازل من المصنع بالظبط. النهارده معانا عربية دوج تشارجر موديل 2015. العربية دي ستاندرد، مفيش فيها فوانيس شبورة. هنركب فيها فوانيس شبورة زي ما تكون نازلة من المصنع بمواصفات المصنع. دي طريقة تركيب فوانيس الشبورة من المصنع خطوة بخطوة، فك وتركيب وتوصيل وبرمجة. هنقدر ان احنا نمشي بيها خطوة بخطوة، وبكده هنقدر نخلي العربية جوه الضمان، محدش يقدر يلغي ضمانها لان انا شغال زي ما المصنع بيقول بالظبط. هنشوف ازاي هنركبها خطوة بخطوة مع بعض. نتمنى الحلقة تعجبكم ونشوف مع بعض. زي ما احنا شايفين دي المكونات. دي فوانيس شبورة، ودي الكفرز بتاعتهم، دي الضفيرة، وده المفتاح. هنشوف هنركبهم ازاي مع بعض. اول حاجة هنفصل البطارية، بعد كده هنركب المفتاح، هنشوف ازاي مع بعض. بعد كده هنفك الدرج، هنلاقي فيه مسامير هنفكها وهنفك الدرج نفسه. وبعد كده هنعدي السلك من مكان معين هيقولنا عليه، وبعد كده هوصل السلكين في البادي كنترول موديول، ودي اماكنهم وطريقة التوصيل. وبعد كده هوصل الجراوند زي ما احنا شايفين، ده توصيل الجراوند. وبعد كده افك الاكسدام علشان اوصل اركب فوانيس الشبورة واثبتهم بالشكل المظبوط. طبعا هو هنا بيقول لي يستحسن ان انا افك العجل علشان يبقى في قدامي مساحة ان انا اقدر اشتغل في العربية، بس انا محتاجتش ان انا افك العجل. مجرد بس ان انا جبت البطانات او الكارتيرات جبتها يمين شوية، وبعد كده فكيت الاكسدام وركبت الفوانيس، وبعد كده وصلت الكهرباء، وبعد كده جزء البرمجة. طبعا الموضوع ما كانش سهل، خد مني فترة عمال ما فكيت وركبت ووصلت، بس النتيجة في الاخر الصراحة انا كنت مبسوط بيها بعد ما انتهت، لان انا قدرت ان انا اشغل حاجة زي ما تكون نازلة من المصنع بالظبط. طبعا احنا هنغير الزرار ده عشان فيه زرار الشبورة زي ما احنا شايفين. هنغيره ازاي؟ لازم نفك الزرار القديم. الزرار القديم عشان يتفك ببساطة بنحطه على الزيرو، نضغط لجوه جامد ونلف علشان يطلع معانا. بيكون لما بنضغط كده بنفك السبرينجز دول. لما احنا نشوف كده، شوف دول بيبقوا ماسكين
الزرار نفسه من جوه لما بنضغط كده بيتفك. بعد كده بنفك الفيشة ونجيب الزرار التاني الجديد نركبه، وبمنتهى البساطة نحطه كده اللي برضه على وضع الزيرو وندخله كده. الزرار ركب معانا تمام. طبعا الزرار بعد ما تركب محتاج لسه هنبرمج العربية علشان السيستم يبقى شغال. ودي الاسلاك بعد ما دخلناها من بره السلكين اللي هنوصلهم على البادي كنترول موديول، هنشوف هنوصلهم ازاي. نيجي بعد كده لمرحلة توصيل الاسلاك على البادي كنترول موديول. البادي كنترول موديول هو الموديول اللي موجود عندنا على اليمين هنا، ده اللي بيبقى مسؤول عن الاضاءة، وده اللي هنوصل فيه زي ما هو موجود معانا في المانيوال بتاع التركيب. زي ما احنا شايفين ده البادي كنترول موديول اللي هو الموديول ده. هنوصل في الفيشتين C4 و C1. هنفك ده الاول عشان نعرف نوصل للفيشة. مجرد ما نشدها كده تطلع معانا، هيبقى في اكسس كويس للفيش. دي الفيشة مجرد ما ان احنا بنضغط عليها من فوق نرفع كليب طلعت معانا. وميزة العربيات دوج ان الاسلاك بتاعتها طويلة، نقدر نسحبها بالشكل اللي يخلينا نشتغل واحنا مستريحين. مكتوب هنا طبعا ان انا افك الكفر اللي هي C4 بيبقى الغطا بتاعها لونه ابيض، C1 قصدي اللي هي الناحية التانية تبقى الكفر بتاعها اسود كده. الفيشتين معانا دي اللي لونها وايت ده اللي هو C4، و C1 اللي هو الاسود. عشان ما نتلخبطش هنشتغل في واحدة يعني مش هنفك الاتنين مع بعض. هنفك الاول C4 نوصل فيها الاسلاك دول السلكين، ودي الكليبسات الحديد اللي هنركبها جوه الفيشة. نلاقي الفيشة طلعت معانا. هنجيب السلك نوصله في المكان الفاضي هنا زي ما احنا شايفين كده. بعد كده بنرجع الفيشة في مكانها تاني زي ما عملنا هنا. هنعمل في الفيشة التانية. بعد كده نرجع الفيش في مكانهم تاني. وده كده الشكل النهائي للاسلاك بعد ما ركبناها. فاضل ان احنا نرجع الدرج مكانه ونقفل ونرجع كل حاجه زي ما كانت. كده الدرج ركب في مكانه بكليبساته. فاضل بس نقفل المسامير. وكده رجعنا كل حاجة زي ما كانت. طبعا عشان نفك الاكسدام بيكون في 3 مسامير. في مسمار موجود هنا وفي 2 موجودين، واحد هنا وواحد هنا. دول هنوصل لهم ازاي؟ بمنتهى البساطة بنفك الكليبسات دي 1 2 3 4. بنفك المسامير دي اللي احنا شايفينها دي 1 2 وفي واحد جوه، والثلاث كليبسات بحيث ان بطانة الرفرف نقدر نفكها ونوصل للمسمار اللي هنا واللي هنا. مجرد ما نفك المسامير دي يكون في مسامير موجودة من تحت هنفكها كلها. طبعا هنلاقي الاكسدام طلع معانا بمنتهى السهولة. كده احنا ثبتنا فوانيس الشبورة في مكانها اليمين والشمال. الضفيرة ماشية من جوه
زي ما احنا شايفين مفيش اي حاجه باينه، وطالع موصلين الارضي في المكان زي ما الكتالوج بتاع المصنع قايل، وممشين الاسلاك في الروت اللي احنا شايفينه زي ما المصنع قاله بالظبط، وداخل جوه العربيه زي ما احنا شايفين. دلوقتي السيستم مش شغال، مفيش اي حاجه بتنور هنا على الكشافات قبل ما نعمل البرمجه. وعلشان نبرمج البادي كنترول موديول في عندنا طريقه من اتنين باستخدام جهاز التوكيل مع البرمجه اونلاين، ودي بيكون سعرها غالي شويه، ممكن توصل لغايه $100، او باستخدام قطعه التيزر اللي احنا شايفينها قدامنا. دي قطعه او بي دي بتركب في فيشه الاو بي دي في العربيه، واستخدامها سهل من غير استخدام اي اجهزه خارجيه. مجرد ما بنشبكها في فيشه الاو بي دي وبنشغل العربيه وننزل في القائم لغايه قائمه التحكم في الكاسيت، هنلاقي تحت كلمه الاف ام لايت شو. معنى كده ان الجهاز عامل بيرنج مع العربيه، ودلوقتي اقدر اغير في الاوبشنز بتاعت العربيه عن طريق زرار الدركسيون. السهم الشمال مع زرار ست اقدر اغير القوائم، هلاقيها كلها يس ونو اون واوف، وبقدر اغير في قيم كل ايتم عن طريق ضغط على زرار الشمال مع زرار الكروز كنترول. بقدر اشغل الكشافات، اضيف بدل شيفت لو مفيش، او افعل سبورتس مود. وبعد كده بعد ما بخلص بعمل ريستارت للعربيه، اقفلها وافتحها من اول وجديد، بلاقي كل السيتنج اللي انا عملتها ظهرت. اقدر دلوقتي اختبر اذا كانت الكشافات اشتغلت ولا لا. مجرد ما بشغل النور الصغير وبدوس على زرار الكشافات بلاقي علامة الفوج لايتس طلعت قدامي على التابلو. معنى كده ان البرمجة نجحت والعربية بقت شغالة بشكل مظبوط. وبكده قدرنا نركب فوانيس الشبوره زي ما تكون نازله من المصنع في العربيه الدوج تشارجر. وان شاء الله في اي حلقه من حلقاتنا هيكون كل الشغل بتاعنا ازاي نركب الحاجه زي ما تكون نازله من المصنع بنفس جوده المصنع بنفس مواصفات المصنع. تابعونا في الحلقات الجديده، وما تنسوش لو الحلقه عجبتكم اعملوا لايك وشير، ولو ما كنتوش مشتركين في القناه اشتركوا بالضغط على زر سبسكرايب وتفعيل تنبيهات الجرس علشان يوصلكم جديدنا اول باول. واستنوا الحلقه الجايه. مع السلامه.